يلا نسمع يا جماعة، ترى شاعر بس كبسوا الله يسعدك. يطبك مرض، يطبك مرض، يطبك مرض، عفتيني يطبك مرض، عفتيني ما عفتي، اصلا انا تزوجت بنت عمتي. ولا تقولي لي على العرس مو معزومين، لا تجين، لا تجين وتشوفين ايش كثر متونس بغيابك يا ثوله. ايش قد كنك صخل بس حبيتك او انت ما تستاهلين، كنت تضحكين علي وتمشين. كنت تضحكين علي وتمشين. لعبات الاتاري ما قزرن بيك، لعبات الاتاري ما قزرن بيك، ولا كنت ابوك من ابويا وطيك. فلوس الرصيد والجنب والكنتور كلهن ولك ما قزرن بيك. واحد يلزم التليفون بعد ما اقدر اكمل. والله يعني ما اعرف شو اقول لك صراحة، يعني قصيدة مؤثرة جدا جدا. لوريتا شكرا زلزال. يو قصيدة مؤثرة. شكرا مليون. زيزو، شكرا حبيبي زيزو العراقي. اقول لك انت شو انت ذاك اليوم صعدت وياك يعني زينة، شو اليوم صايرة بعد احلى؟ انت شنو سالفتك يوميا تصيرين حلوة؟ شنو؟ الله يسعدك والله من ذوقك ولطفك. شنو من ذوقك؟ من لطفك. طيب ليك مين كتب هالشعر العظيم هذا؟ من تأليفك؟ ايه والله طلعت شاعر. ليش طيب مو مبين عليك؟ وين المواهب هاي كلها مختفية في التيك توك؟ انت مو تغنين، سمعي اغنية لو شعر، الله عليك. والله شو بدك سمعك؟ هات نشوف. انت تغنين لو تشعرين؟ استشعر. استشعرين، استشعرين. والله شو بدك نحكي؟ اي شيء. اي شيء، اي شيء، اي شيء تحكينه حلو. لك الله يسعدك. شكرا يا جماعة كلكم.